السلام عليكم، تحياتي للجميع. المشكلة ديالي اليوم هي بغيت نوجه واحد النداء للحكومة ديالنا ولصاحب الجلاله، الله ينصره والله يشافيه. اليوم سيدنا حنا مكرفصين، راه الجالية ديالك وولادك راه مكرفصين في السفر. ملي تنبغيو ندخلو في الصيف لبلادنا، راه حنا تنبغيو بلادنا، ما تنبغيوش الفلوس اللي غنضيعوها بلاصة اخرى. تنبغيو نمشيو لوطننا، نديرو صله الرحم مع حبابنا ومع وطننا ومع عائلاتنا، والجو ديال بلادنا كيعجبنا. même ولادنا كيبغيو البلاد، ما كيبغيوش يدوزو ال congé ديالهم في شي بلاصة اخرى. راه ما كاينش شي واحد اللي تيقول لك ولادو ما كيبغيوش يمشيو للمغرب، قليل. ما تنظنش. انا بعدا عندي ولادي كيحماقوا على المغرب، تيمشيو جوج مرات في العام، 3. راه حنا بغيناكم تساعدونا وديروا لنا شي باطوات في هذا الصيف لينا حنايا باش نمشيو لبلادنا، يكونوا ديالنا. هذوك الفلوس كنخسروهم عند الطاليان، والله ما كيتساهلوهم، والله حتى مكرفصين. واحد الماكلة ما كتعرفها حلال ولا حرام، وني ما زعما ماشي تيستقبلوك واحد الاستقبال، راه ما كاينش، ما كاين استقبال. وها هما الناس يردوا عليا ويكتبوا لي ميساجات، واش حنا تيعطيونا شي قيمة بداك ال bateau؟ الحاجة اللي تقولها لي يقول لك لا، الماكلة غالية، البير حنا واخدينو غالي، باش تقول راه كاين شي confort في هذاك ال bateau نقي وهادي وهادي، راه ما داكشي عيان، راه عيان، راه عاطينا غير الباطوات القدام. الصراحة نقولها لكم، هادو غير باطوات قدام. انا بعدا راك تساري التعييط وشفت الباطوات التعييط، راه ما تقولوش هادو باطوات زعما الله الله اللي كنمشيو فيهم المغرب. وهكاك تيتكرفصوا علينا. ملي كنقطعوا رخيص تيجيبونا واحد يومين ولا 3 ايام قبل من ال départ، ويقول لك انا بعدا طوموبيلتي مشارجيه، والله حتى مشارجيه، والله ما كذبت عليكم. وفي الاخر جابوك حتى اليومين يقول لك لا ال bateau ما كاينش، خاسر ولا هادي ولا هادي. وهما لا تيديو لاتجاهات اخرين، هادي garantie ما كاينش، تيديو لاتجاه بلايص اخرين ويخليونا حنايا جالسين. حيت عارفين المغرب ما عندوش le choix، كاينين غير هما، كاين غير الباطوات ديال الطاليان هما اللي كاينين. وتنطلبوا من المسؤولين ديالنا تبارك الله، راه عندنا الناس اللي عندهم فلوس. ها السي خنوش راه عندك الفلوس، ودير لنا الله يرحم الوالدين شي باطوات. راه تا هادو راه غير باطوات particuliers، راه ماشي ديال الدولة ديالهم. ديروا لينا باطوات الناس اللي لاباس عليهم ولاحقين في المغرب. حنا دابا بغينا كلشي الملك ديالنا اللي يديرو، ولكن راه حتى نتوما تعاونوا مع الملك والجاليه، شوفوا فيها حتى هي شوية. راه حنا بلادنا هذيك، راه كنسالو عندكم الحق، راه كنسالو عندك السي خنوش الحق. صراحة راه كنسالوك الحق. حنا راه حنا ما كتشوفنا، ما كنطلبوا لك والو، ما بغينا والو، بغينا غير الباطوات، بغينا غير الباطوات باش نمشيو سالمين وهانيين لبلادنا، ونمشيو نقيين ونمشيو نعرفوا اش كناكلو اش كنشربو، bateau فيه كلشي حلال وهادي بحال بكري كما كان كوماريت، هذيك كانت زوينة بلادي ومراكش. والله الا كنا مبرعين الصراحة فيهم، ما نسمحوش لدوك الناس اللي تكرفسوا على دوك الباطوات وحيدوهم لينا، والله ما نسمحوا ليهم. انا بعدا الصراحة دائما كندعي معاهم، تنقول لهم ما نسمحوا لكمش، نتوما اللي لحقتونا لهاد التكرفيس. ايوا هذا هو الطلب ديالي. راه حنا معذبين والفلوس كنخسروهم، ما تنستافدوش، ما كنستافدوش. وكنطلب من كل واحد شاف هذا الفيديو، ماشي باش نطلع ولا هذا، انا ما عندي غرض نطلع ولا نهبط، ما عندي غرض، غير باش يتبارطاجا هذا الفيديو. تنطلب من الناس اللي عندهم قناة كبار حتى هما يهضروا في هذا الموضوع، حيت راه ملي كلشي كيهضر راه تتلحق الخبر لسيدنا نصر الله، كتلحق. داك العام اللي غلاو البي وغلاو كلشي، راه هو شاف الناس كتشكي، شاف الوليد كيبكي بغى يمشي للمغرب، شاف يوحن فينا ودار لنا التسهيلات، مشينا ب 150 اورو. ايوا الحمد لله، هذا خير، هذا من عند الله. وتنطلبوا ان شاء الله هذا العام تكون بحال على ود راه الناس كتحط الفلوس، راه كاين اللي تيحط 2 المليون. عرفتي شنو 2 المليون؟ اصحاب لك الناس هنا شنو كيكسبوا؟ 2 المليون راه بزاف، راه موظف غير موظف، راه بحال هنا بحال ليه. ايوا تحياتي للجميع. والمهم الله يرحم الوالدين، لا كلشي تنوضوا تهضروا، نوضوا ديروا الفيديوهات، نوضوا باش يلحق هذا الشيء لصاحب الجلاله ويشوفوا لينا حل ويديروا لينا تاويل. تحياتي للجميع، على ال prochaine vidéo ان شاء الله. السلام عليكم.